السلام، انا الجسم ديالك. الحرارة الطبيعية ديالي تقريبا 37 درجه. ملي كتسخن بزاف الدماغ كيأمر الجسم يعرق، العرق كيخرج وكيبرد الجلد، وحتى الاوعية الدموية كتوسع باش الحرارة تخرج. اما ملي كتكون البرد الجسم كيبدا يرجف باش يصاوب حرارة، وهكذا كنحافظ على التوازن ديالي. السلام، هذا صوتك، ولكن علاش ما كيعجبكش في التسجيل؟ حيت ملي كتهضر كتسمع صوتك من الداخل والخارج. العظام ديال الجمجمة كتنقل الصوت بطريقة مختلفة، ولكن في التسجيل كتسمع غير الصوت الخارجي، لهذا كيبان مختلف وغريب عليك. فهمت. السلام، انا العصب ديالك. الخدمة ديالي هي نقل المعلومات في اللحظة. ملي كتلمس شي حاجة سخونة، الجلد كيصيفط اشارة للدماغ. الاشارة كتسافر في الاعصاب بسرعة كبيرة، كتوصل للدماغ في جزء من الثانية، والدماغ كيصيفط امر ليدك باش تبعدها بسرعة. هاد العملية كاملة كتوقع تقريبا في اقل من ثانية.